ومما يروى في سبب نزول هذه الآية أن صحابيا كان فقير، وكان يأتي إلى رسول الله عليه الصلاة والسلام يشتكي الفقر ويشتكي الحاجة والعوز، وكان له عيال وكان له ابن يعينه، فوقع الابن في الأسر. فلما وقع أتى إلى رسول الله يخبره أن قلب أم هذا الأسير كاد أن ينفطر وعينها تقرحت وهو لا زال محتاجا، فبحث الحبيب له عن شيء يعطيه فما وجد، فأعطاه بوابة مفتاح الكرب ومفتاح الفرج، فقال له اتق الله واصبر. وفي رواية قال وأكثر من لا حول ولا قوة إلا بالله. فعاد إلى أهله وإلى زوجه فقال لها إن رسول الله عليه الصلاة والسلام يوصيكم بالصبر والتقوى ولا حول ولا قوة إلا بالله. فبينما هو في بيته إذا بالغنم تأتي 4000 رأس، وفي رواية أغنم شوي من الغنم. إذا الابن غفل عنه من كان يحرسه فهرب، وفي طريق هروبه مر بواد به غنم لأعدائه وكانوا مشركين، ثم ساق الغنم وأتى وقد حفظه الله. كيف حفظ؟ ليست المسألة للمخلوق. كيف تأتيك الأرزاق من حيث لا تدري؟ حقق التقوى، فإذا حققت فموعود الله لا بد أن يأتي. كأن الله يقول إذا انشغلت بالتقوى أعطاك أرزاق من انشغلوا عنه بالرزق. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه إنه الله. وكل ما عندك من الله، ولا حول لك ولا قوة فيما وهبك الله، إنه الوهاب إنه الرزاق. أبقى في بطنك حفرة غائرة تذكرك أنك كنت في بطن أمك ترتبط بها الحفرة، طريق الحبل السري، وكان يرزقك الرزاق معه 9 أشهر وأنت لا تدري. ولذلك الرزق الذي يأتيك من غير ما تحتسب ليس رزق المال فقط، الهداية، انشراح الصدر، صلاح الأبناء، طول العمر، كلها أرزاق يعطيك الله إياها، فقط اللي عليك حقق التقوى. ولاحظ من غير ما تحتسب، لأن الغير ما تحتسب هذا يسعد فؤادك يدهش قلبك. ولذلك جمال الفرج بعد الشدة أنه يأتي ولا حول لك ولا قوة، ويجي في ساعة أنت فيها تنتظر الفرج ولا تدري، لكنك تعرف الله، مو لا تدري وتيأس. لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. ولذلك أحبابي كلما حقق الإنسان التقوى جاءه الرزق من غير ما يحتسب، فيأتيه المخرج من باب ما ظن يوما أن هذا الباب سيفتح، ويرزق من طريق ما ظن أن هذا الطريق يفتح له. الله إذا أعطى أدهش العقول عطاءه. ولذلك من أكبر المقامات التي يوقف الإنسان فيها نفسه في ذلة يوم يقول من وين تنفتح؟ أقنعني، أنا مخلوق، إدراكي وعقلي وحولي وقوتي ما تتجاوز مد بصري، بل إني أحيانا أرى شيء ما أستطيع أن أصل إليه خوفا أو جزعا. إذن أيها المؤمن حقق التقوى يندهش عقلك بعطاء الله جل وعلا. البعض منا الآن تقول له يا أخي أنت تطلب الرزق من باب الحرام، ربا، رشوة، نجش، بيع محرم، بيوع فاسدة، اتق الله يا أخي اترك الرزق هذا. قال أخاف أترك هالوظيفة الحرام ثم نتوهق ولا القى رزق. قاعد يختبر ربي هالمسكين هذا، يقول يرزقني أول وأتقيه ثاني. ايش رأيكم يا أحباب؟ هذا الذي قل حياؤه من الله، اتقي حتى ترزق، وليس ترزق ثم تتقي. ولذلك الإنسان يترك الحرام وهو يرى أن الرزق عليه صبا ابتلاء، يأتيك الرزق راتب 40,000 50,000 ثم تتركه لله، مشروع وصل إليك عن طريق محرم وعبر رشاوى، تتركه تقوى، تأتيك الأرزاق حتى تذهل عقلك.
قليل أو كثير، لكن يعطيك الله حتى يبارك لك فيما رزقك. اللي عليك حقق التقوى. يقال أن صاحب مطبعة، هذه قصة حقيقية، أن صاحب مطبعة توقف العمل لديه وكساد تجاري وقل الطابعين عنده، فأتاه يوم من الأيام حتى أنه يقول: كنت أعطي العاملين من العمال المطبعة من جيبي ما ليس لها غلال وليس هناك عمل. قال: فإذا رجل يأتي قال: عندنا مجلة خليعة، مجلة كلها نساء، اطبع ونوقع معك عقد سنة كاملة. قال: هذا العقد أكثر من رزقي قبل أن أتوقف، ويكفيني المجلة هذه أن تصدر من مطبعتي. قلت له: والله لو تريدني أن أطبع غلاف ليس به صورة، بما أنك تصد عن الله، والله لا أطبع، وسيغنيني الله بحلاله عن حرامه. قال: والله يا شيخ أنه، ليست القصة لي، أنقلها عن ثقة، قال: والله، طبعا خارج المملكة، قال: فإذا مؤسسة خيرية توقع معه بعد أسبوع عقد طباعة 50,000 مصحف، كان بدل مجلة خليعة إذا هو يطبع كلام الرحمن، وله أجر عظيم في أنه ينشر كلام الله جل وعلا في الأرض. قال: فعلمت بأن الله كان يبتليني بالأولى، فلما حققت التقوى فتح الرزق من غير ما أحتسب في الثانية. وكما قلت: لا تعامل الجليل بالمقايضة، فعندنا يقين والله لأن تزول الأرض والسماوات، تزول وأنت تراها وتثق مع زوالها أن الله سيجعل بعد عسر يسرا. ثق بالله، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. ثم قال الله: ويرزقه من غير ما يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه. كافيه، توكل على الله وحده فهو حسبه. هل هذا معناه أحبابي أن الإنسان يترك العمل مطلقا؟ العمل ينبغي أن يبذل، لكنه سبب، وبقي المسبب، فاتكئ وتوكل واعتمد بقلبك على المسبب بعد بذل السبب، وانظر في الأثر. السبب زواج، لكن ترزق أبناء أم لا؟ هذا علمه عند الله. أبذل سببا للتجارة، أطلع سجل وافتح محل وأبدأ، لكن أن أرزق أو لا أرزق هذا علمه عند ربي. اعلم أيها المبارك أن كل من تراهم في غنى وفي صحة وفي قوة، تجد عمره 70 سنة أقوى من أبو 30، واثنين فاتحين بقالتين، واحد يبيع واحد ما يبيع، صحيح؟ وشارين الأراضي، هذا باع في شهر جمادة وهذا باع في رجب، هذا خسران 70,000 وهذا كسبان 700,000. كل هذه من أين؟ كلها أيها الأحباب من قوة اعتماد العبد على الله بعد بذل السبب، بعد بذل السبب. ولذلك القاعد نقول له، يقول له واحد لأحدهم: تزوج. قال: لما؟ قال: حتى ترزق الولد. قال: الله قدير، إن شاء يرزقني الولد رزقني بدون زواج. ماذا تقول لهذا؟ يقول: بعد إن شاء يعطيك عقل غير عقلك، لأن ما عندك عقل وما عندك توحيد. ولذلك أيها الأحباب نبذل السبب. وتأملوا في قول الحق لنبيه عليه الصلاة والسلام: ألم يجدك يتيما فآوى، والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. هل الله أعطى محمد الغنى صلى الله عليه وسلم غنى العرض ولا غنى النفس؟ أعطاه غنى النفس، يعيش في بيته بأبيه وأمه عيشة المساكين، وهو يملك الأرض والدنيا كلها. طوبى لمن رزق كفافا وقنعه الله بما آتاه. يعطيك الغنى. حبيبنا عليه الصلاة والسلام يعطي عطاء من لا يخشى الفقر، يعطي غنما بين جبلين، هذا هو الغنى. ولذلك لا تعتقد، ولذلك أحيانا قد يعطيك القليل، يعطيك ولد واحد ويرفع الله به ذكرك، ولا لا؟ بعضهم عنده 30 ولد، وكل ما طلع واحد منهم في الشارع قال: ولد فلان، قال: الله يجعلها في وجهه وابوه، حسبي الله عليهم، أشغلونا، فحطوا، سرقوا، ضوضاء، ضاربوا، فصار بعض الناس ذريته عذابه في الدنيا والآخرة. وآخر ولد واحد، بنت واحدة صالحة تقية أنجبت لهذا الأب أسباطا رفعوا ذكر هذا. فليس القضية بالكثرة في الإعطاء، ويغنيك ويعطيك من غير ما تحتسب، يعطيك البركة. إذا حلت البركة في حياتك
فلا تقول لي كم حسابك ولا كم رصيدك. إذن أيها المؤمن حقق التقوى حتى ترى البركة في عمرك، سواء في رزقك، سواء في مالك، في زوجتك، في صحتك.